السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، هو السميع العليم. أبطال تانية ثانوي دفعة 2025 مكملين حل مع بعض كتاب سينيور. إن شاء الله نفنش الوحدة الأولى دلوقتي. ركز بقى معايا، نفتح بيج كده 44 الترجمة. بص، علمنا على الكلمات اللي هي مش في مكانها الصح، فاحنا هنشتغل على رقم ب. الجملة التانية برضو علمنا على الكلمات اللي هي مش في مكانها الصح، يبقى نشتغل على رقم ج. قارن الجمل ببعضيها عشان تقدر تحقق الاستفادة اللي أنا أقصدها. هنا نفس الكلام، هنشتغل على رقم أ ويطلعنا الكلمات اللي هي مش في مكانها الصح. بيج 45 نفس الكلام، هنا هنشتغل على رقم A وطلعنا الكلمات اللي هي مش في مكانها الصح. هنشتغل في الجملة التانية على رقم B وعلمنا على الكلمات اللي هي مش في مكانها الصح، قارنها ببعض. تمام. هنا بيقول لك every second، وهنا in done the whole doing، وهنا I'd working وادي I'd working وادي hour ساعة. طب الجملة التالتة برضو هنشتغل على رقم D وعلمنا على الكلمات اللي هي مش في مكانها الصح والتركيبات اللي هي غلط. طب جايب لي بعض الكلمات عشان تساعدني في الترجمة. ادي اللينك بتاع القناة، دعم لايك والشير والاشتراك في القناة وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. مديني مثال هنا بقى ازاي تعبر او تقدم عبارات البرسويسيف الاقناع. تمام. ادي الامثله وادي الاكزامبلز بتاعتها، وجايب لي اساي برضو اهوت عشان تقدم لنا مقال اقناعي برسويسيف اساي. لازم يبقى عندك وجهه نظر محدده، تمام، وعندك معلومات كافيه عن الموضوع ده هوت واسباب وادله تدعم وجهه نظرك. وادي جايب لي مثال على البرسويسيف اساي دوت. why is it important؟ ليه مهم to perform انك تؤدي الفيرست ايد الاسعافات الاولانيه when other people need help، لما الناس التانية تحتاج مساعده. ده هيبقى ده الاساي بتاع ايه، التيست بتاعي. هنا برضو بتكلم على from health today، شكل الايميل بيعرفك ازاي تشتغل على الايميل، وجايب لي كلمات تساعدني. خش على التست. بقول لك التمارين المنتظمة تدعم تساند، أكيد بص الأخيرة. طيب الناس المفروض تلتزم بالتباعد الاجتماعي عشان تتجنب الإصابة بإيه؟ بالعدوى، يبقى له انفكشن. الصداع دي يبقى علامة على الميديكال ايمرجنسي. الناس اللي عندها سترونج جهاز مناعي قوي يبقى له اميون سيستم. بتكلم هنا على السي بي ار، التنفس الصناعي. طيب جيند هيز ريبوتيشن، اكتسب السمعه دهيت بتطبيق اساليب او طرق جديده في الطب، يبقى اقول له ايه؟ تكنيكس. طيب المخلوقات محتاجه ان هي ادابت بالايه، يعني يتكيف ان هي تعيش. عايزين انظر كلمه لي سرفايف، يعني كلمه سواء في المعنى، يبقى اقول له اكزيست، يوجد او يتعايش او يعيش. it is the last train، ده اخر قطر المفروض ما نفوتهوش، يبقى اقول له mustn't. طيب I work 8 hours a day for 6 days a week، this is a rule، يبقى أنا مجبر هنا، يبقى أقول له have to. طب you worry about your child he will be okay، يبقى هنا عدم ضرورة في المضارع هقول له needn't. جملة رقم 11 برضو اهوت المفروض ما تنساش انك تجيب الكتاب بتاعك، يبقى اقول له must. طب ليه ما قلتش mustn't؟ لان عندي never، عندي ايه؟ never. رقم 12 to stay in a hotel that wasn't، ده عدم ضرورة في الماضي، يبقى didn't need وادي to زائد المصدر في الجملة. I wear school uniform at my first school، في المدارس لما كنت في الأول في المدارس، يبقى دي ضرورة في الماضي، إجبار في الماضي، يبقى had to. he gone to hospital but he went، هو إذا معناها هنا إيه الكلام؟ هو راح المستشفى بس عشان يطمن، لكن ما كانش فيه ضرورة، يبقى need have وادي gone تصريف تالت في الجملة. I won't have to go to school، هنا مش هكون مضطر اروح المدرسه، يبقى ده انعدام ضروره، فبنقول عليها ايه؟ lack of necessity. اوكي. القطعه بتاعتنا بتتكلم على الفيرست ايد الاسعافات الاوليه. ادي القطعه تقراها مره واثنين وثلاثه ومحددين الاجابات بتاعتها. لو في اي حاجه تقدر تتواصل معانا في صندوق الوصف. وادي الترجمة بتاعتنا لينك youtube.com/محمد رجب 90. ادي الجملة الأولانية في الترجمة برضو هنشتغل على رقم د وعلمنا على الكلمات اللي هي مش في مكانها. الجملة التانية علمنا على رقم بي والكلمات اللي هي مش في مكانها الصح. وادي القصة بتاعتنا. تمام. وادي قلنا الموضوع بتاع التوبيك بتاع ايه؟
لازم تقدم الإسعافات الأولية للناس لما تكون محتاجة إسعافات أولية. All the best. تابعنا في الفيديوهات القادمة، ومتنساش تدعمنا بلايك وشير واشتراك في القناة وفعل جرس. All the best، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.